السلام عليكم، سميتي يوسف معتز من سطات. جيت غنمشي نكمل قرايتي ان شاء الله في قبرص في l'ingénieur. الصراحة شعور واعر بزاف، وكنبغي نشكر من هذا المنبر، كنشكر Campus International، كنشكر الصراحة جميع الاطر الساهرين على هذا الشيء. كنت كنشوف صحابي الصراحة كيمشيو بزاف، وملي كنت سولت بحال ماكا، وكنت كنشوف الصراحة حتى les réels في انستغرام بحال ماكدا، وشفت بحال ماكا وبقيت كنفكر بحال ماكدا، وجيت عندهم الصراحة فهمتي، رحبوا بينا وعطاونا بزاف ديال الحوايج زوينين وشرحوا لينا بزاف، حبونا في هاد الدولة. اول مرة جيت عندهم الصراحة كان جلسات معايا ايه، والصراحة كنبغي نشكرها بزاف حيت وراتني بزاف ديال الحوايج اللي انا ما كنتش عارفهم على قبرص وعلى القراية تما والاجواء كيفاش تما. كنبغي نشكرها بزاف حيت دارت مجهود كبير الصراحة. السلام عليكم، انا امت يوسف معتز. تم الاستقبال ديالو استقبال زوين، كل شيء زوين بخير، الله يكمل على كل شيء بخير وعلى خير. على حسب، شوف على حسب ظروف كل واحد، على حسب الظروف والوالدين والولد اللي كان مستعد باش يقرا، يعني واخا تغامري معاه خاصو يكون مستعد. كل ما داروا مجهود قد ما غادي يكون نتيجة زوينة. اي حاجة كيكون فيها مجهود كتكون نتيجة زوينة. الله يكمل على الوليدات والبنيات بخير وعلى خير. كنبغي نشكر بزاف Campus وكاع الناس اللي خدامين فيها على حسن الاستقبال وعلى بزاف ديال الحوايج. الصراحة عطاونا شي معلومات ما كانوش خبارنا، وكانوا بزاف ديال الحوايج وضحوا لنا بزاف ديال الحوايج ووقفوا معنا من الاول حتى الاخر. كنبغي نشكرهم مرة اخرى، وكنبغي نشكر ايه حتى هي الصراحة اللي وضحت لي حتى هي بزاف ديال الحوايج وصافي.